السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مستا كيتشن. إذا كنتوا أول مرة تشوفوا القناة رحب فيكم في القناة ونقول لكم ما تنساوش تشتركوا، وإذا كنتوا من متابعين هذه القناة نقول لكم مرحبا بكم من جديد في وصفة جديدة. وصفة اليوم جد رائعة، مذاق تاعها ولا أروع. وصفة اليوم هي عبارة عن طبق جانبي تقدروا تقدموه في الأيام متاع رمضان، ولا يكون عندكم ضيوف الغفلة، ولا حتى في أيامكم العادية. تقدموه مع شوية تاع لي فريت يجي يشبع بزاف. عندي هنا صدور تاع الدجاج مع صلصة الفطر يجي شابة بزاف. هنا زدت لهم كان عندي لي ستيك تاع الدجاج كيما راكم تشوفوا. نتوما لا كونتيتي ديروا كيما تبغوا، يعني على حسب الافراد تاع العائلة تاعكم. زدت لهم التوابل، فلفل، ملح، وشوية سكنجبير، الكركم، ولي زيبيس تاع الشاورما. خلطتهم، زدت لهم شويه برك تاع الزيت قد ما لي زيبيس تاعنا يتخلطوا مليح في الدجاج كيما راكم تشوفوا. نحاولوا نخلطوا مليح هذوك لي زيبيس في الدجاج باش الدجاج تاعنا يتبل كامل. من بعد بلا ما نخلوهم يريحوا في مقله درت لهم 2 مغارف صغار تاع زبده وخليتهم يذوبوا كيما راكم تشوفوا على نار هادئه. لازم النار تاعكم تكون هاديه تماما باش الدجاج تاعنا ما يطيبش بالخف. كيما تعرفوا الدجاج تاعنا بالخف يطيب، والا زيتوا له الغاز غادي كيما قلت لكم يطيب بالخف ويقصيح لكم وتاني كيحمر بزاف. هنايا كيما قلت لكم على نار هاديه نزيدوا لهم لي ستيك تاعنا تاع الدجاج، خلوهم يتقلاو على غرضهم، وتاني خطره خطره نقلبوهم كيما راكم تشوفوا. نحمروهم على الجهتين مليح مليح. من بعد ما يتحمرونا هنايا كيما راكم تشوفوا نقلعوهم، نديرهم في طبسي ونخلوهم على جهة. هذه الوصفة ننصحكم إذا شفتوها لازم تجربوها، لأنه طبق بزاف بزاف شباب. وهذا الطبق إلا كنتوا تعرفوا مشهور بزاف عند الأتراك، بزاف أتراك يديروه ويجي فعلا بنين. أنا أول مرة نشوف هذا، يعني ما نعرف نشوف هذا الوصفة، بس أول مرة نجربها. وإذا خرجت لي مليحة نشاركها مع المتابعين تاوعي. زدت هنايا عليهم في نفس المقلة بلا ما نزيد أي توابل. زدت هنا الشامبينيون. هنا شامبينيون كان عندي هذا شرائح. إذا كان عندكم نتوما شامبينيون هذاك اللي يجي حب كامل نتوما تقسموه، ننصحكم به، لأنه هذا يطول بزاف في الطياب، يشد بزاف ويجيك شغل إلاستيك. ما يعجبنيش أنا، هذا هو اللي كان متوفر عندي. ثم اللي كان عندكم الآخر من الأحسن أطيبوا به، لأنه بالخف يطيب ويجيكم طري على هذا. كما شفتوا زدت عليهم سنينة تاع الثوم رابيتهم، قليتهم مليح. من بعد هنا كان عندي نوعين تاع الكريمه. كان عندي كريمه طبخ الصومام، كان عندي فونديليس شويه ثقيله على الصومام بار كونتر خفيفه بزاف. درت تقيس واحد كاس ولا كاس ونص هكا، يعني قد ما درت ولا كريم فريش ما تخافوش، هي اللي تزيدكم بنه على بنه. هذا الطبق اصلا هو يجي مخدوم بلا كريم فريش، يجي يشبع بزاف. نخلوهم كيما هكا يتحمروا على غرضهم. نسلهم شويه معدنوس، ودرت له هذاك الستيك تاع الدجاج فوق هذيك لاصوص تاع الشامبينيون. خلوهم هكا يشربوا هذيك لاصوص، وتاني تجي طريه، يعني تزيد لكم طري لكم الدجاج تاعكم. ومن بعد هنايا في هذه المرحله كان لازم نزيد شويه تاع الماء، لاخاطش لاصوص تاعكم مي تخلوها بزاف فوق الغاز كيما تعرفوا لا كريم فريش بالخف تنشف. انا نسيت ما درتلهاش. من بعد كي هذاك الدجاج تاعي يشرب لاصوص قلعته ودرتها في طبسي وخليت هنايا الشامبينيون وحده. هنا في هذه المرحله زدت له واحد الكاس تاع ما هكا وخليتهم هكا يعني لاصوص تاعي شغل تزيد شويه تتقل. من بعد خلطهم كيما راكم تشوفوا، تحصلت على لاصوص زاكيه كيما راكم تشوفوا، والبنه تاعها روعه. هذه اللاصوص نقدموها مع الدجاج كيما هكا في طبسي كيما يقدموها الاتراك، هما يقدموها بهذه الطريقه. ثم انا تقدروها يعني تزيدوا البطاطا فريت معها مقليه، تجي شابه بزاف. احنا شخصيا كي درنا هذه الوصفه زدت عليهم بطاطا لي فريت، جات ولا اروع. والدجاج هنا يجي طايب بنين محمر طري، ولا صوص تاع الشامبينيون ما كان له نحكي لكم عليه. يعني قد ما نوصف لكم شحال تجي بنينه ما نطيقش نوصف لكم، حتى نتوما تروحوا تجربوها وتحكموا بانفسكم على الذوق تاع البنه والريحه ومين كانت الطيب. ولا اروع. يعني يكون جيت كيفاش نوصل لكم الريحه، ماذا بيا تشموا داك الريحه الشابه.
هذه هي كانت وصفتنا لنهار اليوم، إن شاء الله تكون نالت إعجابكم، ونتمنى من كل قلبي أنكم تجربوا هذه الوصفة لأنه فعلا تستحق التجربة. والسلام عليكم.